بشو عم تفكر؟ زبيدة، ما بيصير هالبيت ينباع أبداً. لو إني بقدر ساوي شي كرمالكن، أي شي لأنقذكن، بس أنا مو طالع بإيدي أي شي. إيه، نحن ما ضل عنا غير هالبيت، وما رح أقبل ينباع من شاني. ما رح أقبل. ونحن ما رح نقبل نتخلى عنك شو ما صار. أنا بيهمني تضلوا مأمنين على حالكن وتضلوا مرتاحين بحياتكن. مستحيل أقبل ينباع البيت من شاني واترككن بلا شي بهالدنيا. مستحيل أقبل بهالشي، مستحيل. ما رح أقبل ينباع لو متت. بعيد الشر عنك إحسان، ليش عم تحكي هيك؟ الحب بخلي الواحد يضحي بكل شي مشان حبيب. وما كنت اعتبرت انه اولادي الهم وجود اصلا. وهلأ كل حياتك ملكي انا. روحي!